سورة الرعد. وزرع نخيل غير صنوان نولا لدى خفضها رفع على حقه طلا وذكر تسقى عاصم وابن عامر وقل بعده باليا يفضل شلشلا وما كرر استفهامه نحو إذا أئنا فذو استفهام الكل أولا سوى نافع في النمل والشام مخبر سوى النازعات مع إذا وقعت ولا ودون عناد عم في العنكبوت مخبرا وهو في الثاني أتى راشدا ولا سوى العنكبوت وهو في النمل كالرضا وزاده نونا إننا عنه معتلا وعم رضا في النازعات وهم على أصولهم وامدد لوا حافظ بلا وهاد ووال قف وواق بيائه وباق دنا هل يستوي صحبة تلا وبعد صحاب يوقظون وضمهم وصدوا ثوى مع صد في الطول وانجلا ويثبت في تخفيفه حق ناصر وفي الكافر الكفار بالجمع ذللا.